ومرقت عليك هيك وما عملت حسابك انه ابو النور يوافق؟ الله وكيلك يا شيخي ما خطر لي، انا بعرفه طشم ما بيحب السياسة ولا بيفهم فيها. ليش هيك مستصغره؟ الله وكيلك ماني مستصغره يا شيخي، بس قلت لحالي ابو النور ما بيفهم بالسياسة ولا بيحب يفوت هيك فوته. بس انت اللي خليته يستدوقها. الله يلعن هديك الساعة، قلت لحالي بكسبه لطرفي، قام سفقني هداك الصوان. وشو المطلوب مني؟ بدي من حضرتك إذا بتتكرم تقنعه أنه ينسحب، السياسة مو شغلته، وشو بده أنا جاهز، بس دير بالك يفهم أنه أنا قلت لك مشان أنت تقنعه. إيه؟ الله يرضى عليك يا شيخي، ونحن بمعيتك، شرف. رجعوا لجيبتك عزمي بيك، مو أنا يلي بيقبض ثمن الخدمة، وحياتك رح فهمه إنه ينسحب، لأنه حارتنا ما بدنا نخسر نائب منا. شيخي انت فهمتني غلط، انا بدي اعطيك اياهم مشان اذا كان يعني صار في اصلاحات، صار في ترميمات بالجامع، مشان تلاقون قدامكم يعني. عزمي بيك خليهم بجيبتك، ويوم الجمعة بعد الصلاة انت تبرع فيهم قدام الناس من شان يشوفوك كلياتهم. الله يبارك فيك ويخلينا اياك يا شيخي. يلا بالاسم، يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. يلا. يا طيرة طيري يا حمامة وانزلي التمر والهامة. يا طيرة طيري يا حمامة وانزلي التمر والهامة، وهاتيلي من حبي علامة هالأسمر أبو الخال. أنا على ديني جننتيني، أنا على ديني جننتيني، على ديني العشق حرام والله. يا طيرة طيري ودينا واحكيله علي مبكينا، قولي له حبه كاوينا هالأسمر. ليكي من ايمت بنات حارة الجوزة والخوخة بيحبوا بعض وبيحكوا مع بعض؟ أكيد في شي خلاهم يجتمعوا عليه. أنا بعرف السر اللي جمعهم. قولتك مشتركين؟ دافنينه سوا وبيعرفوا كل شي صار. أيوة.